وحماه عيش للأوطان للهدى عدوان ملء كل جنان ذكرى كل إنسان يا روحي بجسدي أنت فتاة لا كلمة في فمي وفي دمي هو الوطن. إخوتي هيا للهدى سعيا نرسم الدنيا أن هنا نحيا بالشعب الله الله. اذا مرحبا بالجميع. كنشكر الاطر اللي كتسهر على هاد الفئات هادو، الله يجازيكم بخير. كنشكر المكتب ديال مدرسه المجد على الدعم ديالو لهاد الوليدات، وشكرا للوالدين اللي كيضحيو مع وليداتهم. نتمناو ان الضيوف ديالنا اليوم اللي كاينين ضيوف الشرف اللي هما الناس ديال الكهربائيين يكونوا يستمتعوا معنا اليوم. اذا مرحبا بكم. كنبغيو نشكروا كذلك الناس ديال الصحافة اللي اليوم كيوصلوا هاد الصورة زوينة اللي نتوما هما دوك الفنانة ديالها، هما نتوما هاد اللعابه الصغيورين. ان شاء الله بغيناكم تكونوا ابطال الغد في واحد الملعب اللي كان فيه مربي الابطال. اذا نتوما اليوم ابطال وبصحتكم واستمتعوا بالوقت ديالكم.